عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذه بزاف ديال البنات منكم صيفطوا لي في الواتساب وسولوني شنو هي شركه اوريفلام السويديه، كيفاش نتسجل. حتى انا وصبح عندي كود ديالي، شنو هو الربح المباشر، شنو هو الربح غير المباشر. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غنتطرق لكم التعريف ديال اوريفلام. شنو هي اوريفلام؟ اوريفلام هي واحد الشركه سويديه عالميه ديال المستحضرات التجميل وديال العطور. الوغ المنتجات ديالها طبيعيه ومضمونه 100%، يعني 100%، ومستخلصه من الاعشاب والنباتات ومجربه يعني على بزاف ديال المتطوعين من البشر اللي كيضمنوا الصراحه الوجود ديالها والجوده ديالها والسلامه ديالها. دونك اوريفلام تأسست سنه 1967 على يد جوج ديال التوأمين اللي هما روبير وجوناس، وكتواجد في اكثر من 62 دوله. دونك اول حاجه كيفاش نتسجل في اوريفلام؟ لا بلوبار ديال الناس كيسولوا كيفاش نقدروا نتسجلوا، واش عندنا الحق تاعنا، واش كنخلصوا شي حاجه، كيفاش نتوصلوا بالطلبيه. دونك هادشي كلشي غير تابعوا معايا لا فيديو راني غادي نشرحهم. الوغ انا نجاوبكم. باش نتسجلوا في اوريفلام يكفي انكم كتصيفطوا لينا المعلومات ديالكم الخاصه اللي هي الاسم، العنوان، ورقم البطاقه الوطنيه، التليفون. هادو هما الشروط باش نتسجل صافي. دونك باش كنصيفطوا لشي حد اللي ديجا هو مستشار في اوريفلام، لحقاش شركه اوريفلام خدامه بالباريناج، يعني خدامه بالتسويق الشبكي. ضروري ما يكون شي حد مسجل باش يسجلك معاه ويعطيك الكود ديالك. الوغ حاجه اخرى هي الربح المباشر. شنو هو الربح المباشر؟ دونك الربح المباشر كيقتصر على الكتالوج. انا نوريه لكم دابا. دونك الربح المباشر كيتعلق بهذا، كيتعلق دونك بالكتالوج. كيفاش بالكتالوج؟ وشنو يكفي انني كنوري الكتالوج للناس، الجيران ديالي، الاصدقاء، العائله، لا فامي، يعني فقط كيقتصر على عرض الكتالوج يعني. وكنجمعوا الطلبيات وفورا كنتخلصوا، يعني الواحد الربح كيوصل حتى ل 30% مع كل طلبيه. وهذا هو الربح الغير الربح المباشر عفوا. دونك يكفي اني كنمشي عند صحاباتي، عند جيراني، كنوريهم لو كاتالوج. باغ اكزومبل شي حد قال لي بغا هاد البارفان، هادي عندي هنا هاد البوسيس، الوغ كندير ليها واحد الكروا، كنعقل على لو كود ديالها اللي كيكون عندي هنا بيان سور، كنجمع الطلبيه. دونك هذا بارفان داير قدا وقد، هادي ماسكارا، هذا شي با مهم. هذه مثلا بنت خالتي بغات صابونه، بنت عمتي بغات باندوش، شي حد بغا جيل فيمينيل يعني. وانا كنسجل هذوك لي كود، كنجمع واحد الطلبيه. من فوا كنجمع هذيك الطلبيه، دونك فين غادي ندوزها وكيفاش غادي ندوزها حتى هي غادي نشرحها لكم. غير بقاو معايا نوريكم كيفاش كندوزو واحد لا كوموند، واحد الطلبيه في لابليكاسيون اوريفلام او لا في لو سيت اوريفلام. كنديرو www.oriflamme bien sûr sur google.com. ملي كنطابيو بحال هكا كنتسناو واحد شويه تيعطيونا هي هاديه اوريفلام، هذا هو لو سيت ديالهم. دونك اكزاكتومون كنجي لهنا لافريكا. ملي كنجي لافريك كنختار المغرب. دونك كنكليكي عليها، كنستنى واحد شويه كيعطيوني بحال هكا. دونك انا ملي كنكون ديجا مستشاره مع اوريفلام، يعني ديجا سجلني شي واحد وتسجلت، كيكون عندي واحد لو كود. هذاك لو كود هو اللي انا كنختار وكندخلو لهنايا. دونك ندخل لو كود ديالي. دونك كيتحل عندي لو سيت بحال هكا. كنجي لهنايا كنضغط على هاد لو باني اللي عندي هنا، كنجي اجوتي دوطخ ارتيكل. دونك كنجي لهنا باغ اكزومبل، هنا غنخدم لو كاتالوج. غنشوف مثلا هاد البارفان ديال اكلا، باردون، عندي لو كود ديالها 43. غادي نمشي ندخل هنايا لو كود 43 851 باغ اكزومبل. هذا لو كود ديال البارفان اكلا. كنجي لهنا هو كيعطيو ليا الكوفري كادو اكلا ام سبور اي انسي دو سويت. هنا عاوتاني كنجي كندخل لو كود ديال شي حاجه. انا نشوف دابا الكاتالوج، عندي باغ اكزومبل هاد السبراي المعطر ديال الجسم ديال ديفين رويال. غادي ندخل لو كود ديالو اللي هو 32 49 0. غنشوف واش هو بيان سور الا كان صحيح راه غيعطيه لي. ها هي سبراي بارفومي بور لو كور اي انسي دو سويت. هكا هكا هكا. انا كيعطي، انا عندي الكود ديال البرودوي، هنا عندي لا كونتيتي، وهنا عندي
لو برودوي اكزاكت. ابخي ملي كنسالي كنجيو كندير اجوتي او بانيي، بلاتي نمسح هذا باردون، كنجي اجوتي او بانيي اي اكزاكتومون كيعطيوني هنايا لا كوموند ديالي اللي انا دوزت. عندي هاد باردون، عندي هاد البريون ا ليفر، وها هو كيعطوني قدامو لو بري، هنا لا كونتيتي اي لي بوين اللي غنشرحهم لكم ابري، هادو النقط اللي كاينين، هذا توتال. ملي كنجي لتحت كنشوف شحال جمع، دونك كندير بايمون، كنجي لي بايمون هي دوزيام ايتاب قبل ما ندوز لا تروازيام ايتاب اللي كنكونفيرمي فيها لا كوموند. يعني كنجي لهنايا ها هما لي برودوي ديالي اللي اختاريت كاملين، وهنا عندي لي برودوي اجوتي، يعني هادو لي برودوي اللي عطاتني اوريفلام بالنسبه لا ليفريزون. دونك كنجي لهاد لتحت هنا كنشوف واش انا كندوز لا كوموند ديالي باغ امانه ولا اس بي يو ولا موتو ولا لا برونش، على حسب انا وفي المدينه فين كنسكن. دونك كنجي لهنايا وكنشوف المود بايمون، واش انا بغيت نخلص كاش دونك نخلص فوا كاش، اولا غادي نخلص بايمون ا ليفريزون دفع عند تسليم اولا كارت بانكير. المهم كنديروا واحد لو شوا في هادو، وكنجي لهنايا وكنشوف ما كوموند مثلا شحال فيها، هنا كنكونفيرمي اي كوموند.